السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو الدرس ديال لا بويسونس إلكتريك اللي هو الدرس الثاني في الكهرباء اللي هو القدرة الكهربائية. ما تنساوش ديروا ابوني في لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بين، وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. دونك على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. دونك غنبداو بنوسيون دو بويسونس إلكتريك، يعني خصنا نعرفو شنو هي هاد لا بويسونس إلكتريك اللي هي القدرة الكهربائية. دونك غنديرو واحد التجربة. الي دان جينيراتور دو طونسيون 12 فولت، يعني واحد الجينيراتور عنده توتر ديالو 12 فولت، اي دو لامب L1 L2 وجوج مصباحين كي بورطون سكسيسيفمون لي زانديكاسيون. عندهم هاد المعلومات. هاد المصباح الاولاني عنده 12 فولت وعنده 21 واط، هاد 21 واط غنعرفوها من بعد، والمصباح الثاني عنده 12 فولت و5 واط. اون غياليزي لي دو سيركوي سويفون. دونك كنديرو هاد الدارة الكهربائية الاولانية هي هادي اللي فيها المصباح الان، والدارة الثانية هي هادي اللي فيها L2. دونك كما كتلاحظوا هنا لي زانديكاسيون ديال L1 لي زانديكاسيون ديال L2. دونك كما كتلاحظوا هنا الإضاءة ديال هاد المصباح L1 قوية مقارنة مع هاد المصباح L2، راه الإضاءة ديالو ضعيفة. دونك قالك هنا لا لامب L1 بغي بلو كو لا لامب L2، داكشي اللي قلت لكم، الإضاءة ديال هاد المصباح قوية مقارنة مع هاد المصباح الآخر اللي هي الإضاءة ديالو ضعيفة. on dit que la lampe L1 est plus puissante que la lampe L2، يعني هاد لا لامب L1 عنده واحد القدرة كهربائية قوية كبر من القدرة الكهربائية اللي عند هاد المصباح اللي هي دابا. دونك لا بويسونس الكتريك دابا هي ديك 21 واط، يعني ديك القدرة اللي كتكون عند المصباح باش يعطيها لينا، يعني ديك الإضاءة اللي كيعطينا. دونك هنا عنده 5 واط، داكشي علاش قليلة، هذا عنده 21 كبيرة. La valeur 12 فولت et la tension nominale des deux lampes L1 L2. هاد 12 فولت هي اللي كتسمى التوتر الاسمي. وبالنسبة لي فالور 21 واط و 5 واط سون لي بويسونس نومينال دي دو لامب، هما القدرة الاسمية. دونك كتسميها القدرة الاسمية ديال المصباح L1 والمصباح L2. دونك كونكلوزيون، la puissance électrique اللي هي القدرة الكهربائية نوتي بي، كنرمزو لها بي، est une grandeur physique، هو واحد المقدار فيزيائي qui renseigne l'utilisateur sur l'importance de l'effet produit par un appareil électrique. يعني داكشي اللي كيعطيوني لاباراي الكتريك، يعني كيعطيوني ليكليغاج، كيعطيوني الإضاءة، ولا كيعطيوني الشوفاج اللي هو التسخين إكسيتيرا. l'unité internationale de la puissance est le watt، يعني الوحدة العالمية ديال البويسونس هي الوات، السامبل ديالها هو دبليو. هنا عندنا اونيتيليزي ايغالمون لي زونيتي ايزيل سويفونت، كنستعملو وحدات اخرين بحال هنا عندنا 1 ميلي واط كتساوي لنا 0.001 واط، هنا 1 كيلو واط كتساوي لنا 1000 واط، هنا 1 ميجا واط كتساوي لنا مليون واط، هنا 1 جيجا واط كتساوي لنا مليار واط. دونك هنا غنشوفو دابا لي كاركتيرستيك نومينال، يعني المميزات الاسمية. Tout appareil électrique porte une plaque signalétique sur laquelle est inscrit quelques indications، يعني كل جهاز كتكون عنده واحد تيكيتا، الا كتلاحظوا التيكيتا كتكتب فيها شي معلومات ديال هاد مختصين بهذا الجهاز. دونك كما غتلاحظوا هنا معايا في هذا المصباح عنده التيكيت ديالو هي هادي، عنده 20 واط 230 فولت 10 امبير، هذا راه ماشي فاصل، هذا غير تيري. دونك كتكتب يا اما في الكرتونه ديالو ولا فوق المصباح، يعني فوق الجاج ديالو. دونك اش كيعنيو لي هادو؟ هاد ثلاثه اش كيعنيو ليا؟ دونك 230 فولت هي ريبريزونتي لا طونسيون الكتريك نومينال، يعني كتمثل ليا التوتر الكهربائي الاسمي ديال هذا المصباح. يعني باش كيخدم هذا المصباح راه كيخدم ب 230 فولت، راه الا جبتي مثلا 60 فولت وبغيتي تخدم هذا المصباح ب 60 فولت راه ما غاديش يخدم ليك. دونك هو كيخدم ب 230 فولت. دونك هادي 20 واط اش كتمثل ليها؟ ريبريزونتي لا بويسونس الكتريك نومينال، كتمثل ليا القدره الكهربائيه الاسميه ديال هذا المصباح، يعني ديك القدره اللي غيعطيني، ديك الاضاءه اللي غيعطيني. دونك هو غيعطيني 20 واط، ما يمكنش يعطيني اكثر من عندك 20. دونك الماكسيموم ديالو هي ديك 20 واط. دونك بالنسبه لهاد 10 امبير ريبريزونتي لانتونسيتي الكتريك نومينال، يعني كيمثل ليا الشده الكهربائيه الاسميه، يعني
ديك الشده اللي كدوز ليا في هذا المصباح. دونك هنا عندنا بعض الاجهزه، وهاد الاجهزه عندهم هنا 150 واط يعني البويسونس ديالو. هنا عنده 230 فولت يعني كيخدم 230 فولت، التلفازه كتخدم بهذا. هاد الفرن كيخدم 1.2 كيلو واط يعني كيعطيني 1.2. القدره ديالو هي 1.2 كيلو واط، وكيخدم حتى هو 230 فولت الى غير ذلك. دونك هنا اكسبريسيون دو لا بويسونس الكتريك يعني التعبير ديال القدره الكهربائيه في واحد في التيار مستمر. دونك هنا عندنا واحد الطاره كهربائيه كتكون من واحد المصباح. هذا المصباح عنده لي زانديكاسيون ديالو، يعني عنده لي كاركتيرستيك نومينال ديالو هما هادو 25 واط وعنده 10 فولت. هذا الجهاز اللي هو امبير متر حسب لينا لانتونسيتي دو كورون اللي هي 2.5 امبير، وهذا الفولت متر حسب لينا لا طونسيون لقى فيها 10 فولت. دونك هنا بي كتساوي 25 واط، يو كتساوي 10 فولت، و اي كتساوي 2.5 امبير. شنو هي العلاقه اللي كتربط لي ما بين هاد ثلاثه؟ دونك حنا درنا يو وضربناها في اي، لقينا فيها 10 نضرب في 2.5 لقينا فيها 25. هاد 25 شنو هي؟ دونك هاد 25 هي هادي نيت اللي هي ديال بي. دونك يو فوا اي كتساوي لنا دابا بي. دونك العلاقه اللي كتربط ما بين هاد ثلاثه هي هادي بي كتساوي يو فوا اي. دونك لا بويسونس الكتريك هذه هي العلاقه ديالها. دونك هنا لا بويسونس الكتريك اون وات العلاقه ديالها هي هادي بي كتساوي يو فوا اي. وبالنسبه لا طونسيون الكتريك اون فولت يعني حتى هي نخرجوها من هنا. دائما كنقول لكم واحد العلاقه كنخرجوا فيها شحال من علاقه اخرى. دونك هي هادي يو كتساوي بي مقسوم على اي. بالنسبه لاي هي لانتونسيتي الكتريك اون امبير، حتى هي يمكن نخرجوها انطلاقا من هذه العلاقه. دونك كتساوي لنا شنو؟ اي كتساوي لنا بي مقسوم على يو. دونك لا هنا دابا غنشوفوا لا بويسونس كونسومي اون كورون التيرناتيف، يعني القدره الكهربائيه في واحد التيار المتناوب. اون كورون التيرناتيف لا بويسونس يعني في التيار المتناوب لا بويسونس ديالنا هي هادي بي كتساوي يو او مضروب في اي او. اش كيعنيو ليا هادو؟ هذا كيعني ليا لا طونسيون افيكاس اون فولت، دونك اي او كتعني ليا لا طونسيتي افيكاس اون امبير. دونك كما كتلاحظوا راه في هاد لو كورون التيرناتيف راه لا ميم شوز اللي عندنا نيت في لو كورون كونتيني، راه نفس العلاقه. راه واخا كتشوفوا هاد او هنا جديده تزادت لكم هنا دابا حيت حنا خدامين دابا في الكورون التيرناتيف، ولكن راه ها نفس العلاقه، يعني في التمارين غتخدموا بنفس العلاقه ما غتلقاوش فيها مشكل. حيت علاش؟ حيت شنو اش قال لنا هنا اون كورون التيرناتيف لا بويسونس اي فالابل، يعني قال لنا هاد العلاقه ما كتبدلش بور لي زاباراي كي كونفيرتيسون لينيرجي الكتريك و انرجي تيرميك. هادي راه قدر ما تفهموهاش، ولكن الحاجه اللي كتهمنا اي كو نو كونتيان با دو موتور، يعني هنا حنا ما خدامينش على الاجهزه اللي عندهم الموتور، حنا خدامين على الاجهزه بحال لا لامب اللي يعني كتعطينا ليكليراج يعني كتعطينا الاضاءه، ولا لو شوفاج اللي كيعطينا التسخين، ولا فور الكتريك خدامين على الاجهزه اللي ما فيهمش الموتور. داكشي علاش هاد العلاقه فالابل، يعني ما كتبدل، يعني ما يقدر نخدموا بهذيك النيت ديال القبيله غتكون صالحه لينا نخدموا بها في اي تمرين. دونك هنا لا بويسونس هنا عندنا لا بويسونس الكتريك كونسومي بار ان اباراي دو شوفاج، يعني القدره الكهربائيه المستهلكه من طرف واحد جهاز تسخين. considérons un appareil de chauffage de résistance électrique R. هنا كنعتبر واحد الجهاز ديال التسخين عنده واحد لا ريزيستونس اللي هي المقاومه الكهربائيه R. دونك سينو لا لوا دوم عندنا U كتساوي R فوا I، سميناها العلاقه واحد. اي اون سي كو في الدرس درنا بي كتساوي يو مضروب في اي، العلاقه جوج. من هاد جوج علاقات غنخرجوا واحد العلاقه اخرى ابارتي دي دو ريلاسيون واحد جوج، يعني هاد واحد وهادي الثانيه. اون ديدوي كو بي كتساوي ار فوا اي فوا اي. دونك كتلقاو بي كتساوي ار مضروب في اي كاري. فين جاتنا هاد ار فوا اي؟ هي هاد يو عوضناها بعد العلاقه رقم واحد. دونك دابا شنو لا بويسونس الكتريك، يعني القدره الكهربائيه اللي هي بي كونسيبي با ان كوندكتور اوميك اللي مستهلكه من طرف واحد موصل اومي اللي عنده لا ريزيستونس ديالو هي ار ترافيرسي بار ان كورون دونسيتي اي دوني بار لا فورمي سويفونت. يعني هي هادي بي كتساوي ار فوا اي كاري. بي راها بالوات، وبالنسبه لار راها بالاوم،
وبالنسبة لإي راها بالأمبير. هنا دابا عندي لا بويسونس توتال، يعني لا بويسونس توتال اللي مثلا عندي في الدار شحال عندي بزاف ديال الاجهزه اللي كيكونوا في الدار، بغيت نحسب لا بويسونس توتال ديال الدار كامله. La puissance totale consommée par une installation électrique est égale à la somme des puissances des appareils électriques branchés et allumés sur cette installation. يعني كتساوي المجموع ديال لي بويسونس ديال كل جهاز. مثلا عندي في واحد الدار عندي بي 1 بي 2 بي 3، يعني عندي غير التلفازه والمصباح والفرن. دونك كنجمعهم لي بويسونس ديالهم كنجمعهم هي اللي كتعطينا لا بويسونس توتال. دونك لا بويسونس توتال هي بي 1 زائد بي 2 زائد بي 3 حتى لبي ان، يعني